في 3 سنوات أصبحتم مليون شخص تنقلتم عبر تطبيق كورسا، فشاركناكم آلاف الكيلومترات ومئات اللحظات، لأن هدفنا حسن خدمتكم وتسهيل تنقلاتكم، ولأنكم وثقتم بنا وبأكثر من 10,000 سائق كورسا. نحن بكم نفتخر وبتنقلاتكم نستمر. حمل تطبيق كورسا وتنقل في أي وقت بكل أمان وبأفضل الأسعار. هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ألدو. السلام عليكم. سلام، مساء الخير، واش راكي؟ لاباس. لاباس، ça va؟ واش حكايتهم les caméras؟ غير دخلتي شفتي les caméras؟ Oui، مقابليني. Ça va، vous allez bien؟ الحمد لله الحمد لله. شوفي bon، premièrement راكي رايحة؟ ولاد فايت. ولاد فايت، نوصلوك لولاد فايت، وفي نفس الوقت حنا برنامج في تلفزيون تاع لينا، نخرجوا نشوفوا احوال الناس، نهضروا معاهم، نقصروا معاهم، شوفوا واش راهم يخدموا، طموحاتهم، احلامهم، surtout الجيل الجديد اللي كيما نتوما هكذا les jeunes الصغار. Donc الا راكي قابله نوصلك ونقصروا معاك ونسجلوا البرنامج. الا راكي قابله. OK d'accord، ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل. يا très bien، يعطيك الصحة، ميرسي. ياسمين، هكذا اسمك ياسمين؟ Voilà، كي رايحة للشراقه دوك نروحوا ولاد فايت. لولاد فايت. عبالك انا مانيش موالفه بالطرقان وما نعرفش et tout، donc اللي يطلع معايا هو يوري لي الطريق. ايوا كاين منا تعرفي شوية. دوك نخرج من بعد ساهل، انتي عاونيني باش نخرج parce que شوية في هاد البلاصة ماشي باينة الطريق ملاح. Donc تقراي ولا تخدمي ولا واش؟ Je suis dans community management. كملتي قرايتك déjà؟ Oui. تباني صغيرة ما تبانيش. هذا لها 3 ans. الله يبارك ما شاء الله. Donc واش درتي التخصص؟ درت marketing des services، تسويق خدمات. تسويق خدمات. شوفي هاد الشعب، هاد les spécialités بزاف راهم يديروهم les jeunes دوكا، بزاف راهم يديروهم parce que جاب ربي هما هذا واش راه يمشي. تبدلت ولا دوكا جيل ال digital، نتوما هو الجيل تاع ال digital، حنا نتبعوكم برك، فهمتي؟ واش تخدمي التخصص exact، يعني زيدي شرحي لنا اكثر. Donc si un client زعما par exemple عنده une page à gérer، il vient vers nous حنايا وحنا on s'occupe de gérer les pages تاعو، que ce soit sur Facebook ولا انستغرام، كاع les réseaux sociaux. كيفاش تجيريهم لهم؟ زيدي شرحي لي. La réponse aux messages، les publications، حنا نديرو له un planning éditorial، معناتها نوجدو له planning تاع وقتاش حنبوبليو له، les jours de semaine et cetera، و on s'occupe de publier هاد les publications. باش تكبروا له الصفحة تاعو. Là on appelle ça la e-réputation، pour qu'il ait une bonne e-réputation. شغل هذه ولات خدمة دركا. Bien sûr، ومازال مشاين واحد اخرين، مازال c'est une grosse vague qui arrive تاع les métiers في ال côté digital. وكاين شخصيات ولا ناس اللي راكم تجيريو لهم في les pages تاعهم؟ Oui، عندنا des clients، كاين بزاف des clients qu'on est en train de gérer leurs pages. الله غير يعطيك الصحة. وماديا من ناحية الدراهم، المدخول est-ce que مدخول مليح؟ Oui ça va، ça va، abordable، acceptable. يعني زعما نقدر نعرف entre 40 et 45 000 pour commencer. Voilà, c'est ça. D'accord. Donc كاينه مؤسسة هي اللي تجيري في les pages نتاع وكاين اللي يخدموا en freelance، معناتها ما تروحيش vers une société، تخدمي à ton compte. واش هو طموحك انت في راكي في هذا ال domaine؟ ال domaine هذا évoluer، passer directement responsable digital ماشي community manager. في المؤسسة اللي راكي فيها. Oui, pourquoi pas. Donc تلقاهم صغار عندهم les projets تاعهم، تلقاهم ناجحين، تلقاهم عندي ما شاء الله. projet de jus pressé نديروه في رمضان. برافو. j'ai اللي هو lancé l'année dernière. واسمو؟ عصير. احكي لنا عليه كيفاش. Bah, je l'ai lancé العام اللي فات، c'était ال confinement، Covid كدا، قلت نريحو في الدار، l'ennui et cetera، وكان جاي رمضان surtout. تسمى je me suis dit déjà sans Ramadan, confinement, c'est ennuyant. تسمى vaut mieux trouver un truc pour s'occuper. اسمحي لي. روحي à gauche. قلت لك vaut mieux trouver un truc pour s'occuper et je me suis dit pourquoi pas se lancer في ال jus pressé في رمضان، ça marche très bien. ايه، كيفاش خدمتيه؟ خدمته في الدار. قولي لنا واش كان كيفاش باقي درتيه. كان باقي سمانه على رمضان. Je me suis dit bon, j'ai pas de bouteille, j'ai pas d'étiquette, j'ai pas de nom. En une semaine, j'ai fait le nom, le slogan, les bouteilles, les étiquettes. Et je me suis lancée. ومشى؟ Et ça a très bien marché, الحمد لله. ومازالوا دوك ماشي؟ Donc je vais le lancer la semaine prochaine normalement, le relancement تاعو. برافو عليك ياسمين، برافو عليك. هكذا يشوفوك البنات اللي قدك يتحمسوا ويتشجعوا باش يديروا même هادو les projets صغار، هادو مشاريع صغيره، بشوية بشوية يكبروا. وهذا ال jus هذا؟ عصير. واش فيه العصير هذا؟ واش فيه؟ C'est des jus naturels, 100% naturels, sans conservateur, sans rien. تسمى le fruit pressé هكا. Pressé. Directement, sans sucre, sans rien. دير jus pressé. تخدميه وحدك؟ كنت صباح les achats تاع les fruits et le matin la préparation تاع ما les تزيدي له والو؟ والعشية la ما تزيدي له livraison. والو والو؟ ما نزيد له زعما والو. السكر، Non, الماء؟ non. Après, à la demande du client, إذا ال client حابو sucré ولا تماك اللي نزيد له. Mais sinon, c'est naturel. خدمة يدوية Exactement. في الدار. Donc في الدار يعاونوك الدار، يماك، اختك؟ Oui, يعاونوني، كانوا يعاونوني في la préparation. Sinon, la livraison كنت نديرها العشية. En plus, il y avait وكانوا عندك ناس يجوا يشروا؟ Oui, كنت نخدم في les réseaux sociaux. والله غير راكي Mon شاطره. domaine. راكي شاطرة ما شاء الله. وقتي هاد شبكات التواصل الاجتماعي راكي تستغلي فيهم استغلال مليح. Voilà, c'est ça. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. والله غير ça fait plaisir نشوفوا هكذا شباب صغار جايين للدنيا عندهم هاد الافكار وعندهم هاد الحماسة. عندك حماسة انت، وقيله من النوع اللي ما يقدرش يقعد بلا ما يخدم حاجة. Oui, c'est ça. Eh, il faut. دوري à gauche, le rond-point. انا قريب نوصلوا، pardon، donc نكملوا قباله بعد ندورو. واش تقولي يا ياسمين كاين des jeunes اللي ما يخدموش، يكمل قرايته راه قاعد يستنى كاش خدمه؟ بينو بيسنا. Ah. Non, il faut se bouger, il faut vraiment se bouger. Voilà, on est dans une période où chacun كل واحد لازم يجي على روحه، ما يسربوها لكش هكا واجدة. Donc كاش من هذيك واحد قاعد يجيب ديبلوم، ها قاعد يجي يطبطب عليه. Déjà بال diplôme وتجري ويا ربي، alors là ما دير والو، donc c'est ça. نروحوا هكذا؟ اه، à droite. Donc تقولي لهم لازم يتحركوا، لازم يخدموا، لازم يخدموا مخهم باش يجيبوا افكار جديده. Tout repose sur une idée. عندك l'idée et fonce. C'est ça. والله ماذا بيا ما يسمعوا فيك هكذا les jeunes اللي قدك. والله تمدي مثال شباب، مثال مليح. هنايا؟ روحي tout droit ودوري à gauche و c'est bon. ياسمين، قبل ما تروحي نعطي لك un petit cadeau. Cadeau تاني؟ هذه هي، شاركتي في البرنامج لازم تدي cadeau. Supérette، bon d'achat تاع 5000 دينار، شري به صحة. شوية قضيان et tout، و cadeau من الدو، هديه. هديه من C'est الدو. très gentil, merci beaucoup. يعطيك يعطيك الصحة. Ça m'a يسلمك. fait plaisir en tout cas. يعيشك. Et bon courage. Merci, merci، يعطيك الصحه. Au revoir. Au revoir. بسلامة. هذا البرنامج قدم لكم برعاية ألدو. في 3 سنوات أصبحتم مليون شخص تنقلتم عبر تطبيق كورسا، فشاركناكم آلاف الكيلومترات ومئات اللحظات، لأن هدفنا حسن خدمتكم وتسهيل تنقلاتكم، ولأنكم وثقتم بنا وبأكثر من 10,000 سائق كورسا. نحن بكم نفتخر وبتنقلاتكم نستمر. حمل تطبيق كورسا وتنقل في أي وقت بكل أمان وبأفضل الأسعار.